السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبأحسن حال. النهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض كفتة البرغل. كفتة البرغل طريقة حلوة جدا وموفرة معاكي، ممكن نعملها في اي عزومة وهتوفر معانا ان شاء الله. اول حاجة هعملها معايا بصلتين كبار، هقطعهم تقطيع عشوائي عشان هفرمهم مع بعض في الكبة. معايا طماطم 3 طماطمات او 2 حسب رغبتك. تمام. اهم حاجه يا بنات تكون مليانين ميه بالشكل اللي احنا شايفينه ده، يعني ما تكونش طماطم ناشفه. اول حاجه هبدا اعملها وهي البصل. هبدا افرم البصل مع بعض كده وهحط له زي ما احنا اتعودنا معلقه من الملح علشان ينزل الميه بتاعته. يبقى اول حاجه هنقطع البصل والطماطم، وبعد كده هبدا افرم البصل بتاعنا وهحط له معلقه من الملح علشان تنزل ميته. تاني حاجة هبدأ أفرم الطماطم بتاعتي، وبقول كمان تاني ان الطماطم لازم يكون فيها مية، يعني تكون طماطم مستوية ما تكونش ناشفة، بتبقى أطعم من الطماطم الناشفة. تمام. بدأت هنا طبعا ننزل مية البصل. هنا بقى بدأت انزل مية البصل اكتر بايدي بالشكل اللي احنا شايفينه ده. تمام. بعد كده طبعا هاخد البصل اللي انا صفيته بحطه في طبق، وبعد كده بصفي الطماطم بتاعتي. هاخد المية برضو بتاعتها بالشكل اللي احنا شايفينه ده، ومفيش حاجة هتترمي معانا، كل ده هنستخدمه. تمام. باخد مية الطماطم، تفل الطماطم ده بحطه جنب بشر البصل بالشكل اللي احنا شايفينه ده. تمام يا بنات. هنا بقى دي كوباية من البرغل، هبدأ اغسلها واصفيها بالشكل ده. خلاص، يبقى عندنا كوباية من البرغل. ببدأ اغسله تحت الحنفية بمية عادية خالص واسيبه على جنب يصفي المية بتاعته. تمام. عندي بقى التوابل عبارة عن ملح، فلفل اسود، بهارات لحمة، بهارات الكفتة. ملح، فلفل اسود، بهارات لحمة، بهارات الكفتة. عندي دي مية الطماطم ومية البصل، ببدأ انقع فيهم البرغل. تمام يا بنات. يبقى مية البصل ومية الطماطم او عصير الطماطم، ببدأ احط عليهم التوابل وبنقع فيهم البرغل. عندي هنا بدأت اقطع اللحمة بتاعتي، وزي ما اتعودتوا معايا بقطع اللحمة من النص بالشكل ده، واي شوائب فيها بطلعها. هنا كانت السكينة بتاعتي مش ماشية، سنتها ورجعت لكم تاني. تمام. بدأت اقطع اللحمة بتاعتنا عشان ان شاء الله هنفرمها مع بعض. جبت المفرمة وبدأت افرم اللحمة بتاعتي فيها نسبة دهون. طيب لو اللحمة بتاعتي ما فيهاش نسبة دهون بنضيف لها نسبة دهون كويسة، يعني كل كيلو لحمة ليه 50 جرام من الدهن. تمام يا بنات. انا اللحمة بتاعتي اهي زي ما انت شايفة فيها نسبة دهون عالية، فهنا ما ضفتش اي دهون بالشكل اللي احنا شايفينه ده. لو خدت بالكم بصوا فيها نسبة دهون مناسبة جدا. طيب هنا طبعا بدأت افرم اللحمة بتاعتي. انا فرمتها وش واحد في المفرمة لان انا لسه هاخدها في الكبة. انا هنا بقول لكم ان فيها دهون اهي، شايفين؟ تمام. طيب انا عندي هنا كيلو ونص من اللحمة، حطيت عليهم كوباية من البرغل. بدأت احط على اللحمة البصل، بشر الطماطم. حطيت كمان يا بنات، زودت هنا بهارات لحمة وبهارات من الكفتة. تمام. حطيت بهارات معلقة كبيرة من بهارات اللحمة ومعلقة كبيرة من تتبيلة الكفتة. وبدأت احط البرغل بتاعي طبعا لو في مية بصفيه. هنا جبت الكبة بتاعتي وبدأت كمان اخد اللحمة بتاعتي اسمغها كده في قلب الكبة. لو مش موجودة الكبة طبعا ايدي تشتغل في قلب العجينة. انا بقولك هنا دي تاني مرة ان انا آه، اطحن اللحمة بتاعتي لحد ما لقيت فيها خيوط بالشكل ده. في المرحلة دي بتدخل التلاجة يا بنات علشان ترتاح من ضرب الكبة او من ضرب ايدي. دخلتها التلاجة لمدة 10 دقايق وطلعتها صبعتها بالشكل اللي احنا شايفينه ده. طيب اللي في الطبق ده حبة مية عاديين جدا من الحنفية،
بحط ايدي كده فيها بحيث ان ايدي ما تلزقش في قلب اللحمة، وبتسهل لي التصبيع. مية عادية خالص من الحنفية. شايفين؟ طبعا التشكيل ده حسب رغبتك. وبدأت طبعا احط على الشبكة، ممكن احطها على صينية مباشرة وندخلها الفرن. انا هنا استخدمت الشبكة الشوي. تمام. انا هنا حبيت اعرفك، شوفي السيخ انا بحركه بكل سهولة. دي الكمية، انا بعمل كمية بستخدمها، والكمية التانية بشيلها حسب رغبتك. هنا بوريكي ان الحمد لله السياخ بتاعتي متينة جدا. طيب المية دي يا بنات اللي كنت بصبع بيها، حطيتها في قلب القالب بحيث ان البخار يطلع على الكفتة، والكفتة بتاعتي ما تنشفش. تمام. ودي الكفتة بتاعتنا بعد ما طلعت من الفرن بالشكل ده. حبيت اخد من الصوص اللي نزل كده من الكفتة، واحط على الصوص اللي نزل من الكفتة، واحط كده ولمع بالشكل اللي احنا شايفينه ده. تمام. دي خطوة ممكن نستغني عنها. ودي الكفتة بتاعتنا بعد ما طلعت من الفرن. بصوا شايفين جمالها عاملة ازاي؟ تحفة جدا، متماسكة، حلو قوي. انا يعني الطعم فوق الرائع. جربيها وان شاء الله هتعجبك. امشي على الخطوات وهتاخدي احلى نتيجة. ودي شكل الكفتة من جوه، بصي عاملة ازاي؟ تحفة جدا. ودي طريقتنا النهاردة بالكفتة بالبرغر. يا رب طريقتي تكون عجبتك. اهم حاجة متنسينيش في اللايك واشتراك للقناة وتفعيل الجرس عشان يوصلك مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.